بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. انظروا أية محبة أعطانا الآب حتى ندعى أولاد الله. الآن نحن أولاد الله، ولم يظهر بعد ماذا سنكون، ولكن نعلم إنه إذا أظهر سنكون مثله، لأننا سنراه كما هو. إذ لم تأخذوا روح العبودية أيضا للخوف، بل أخذتم روح التبني الذي به نصرخ يا آبا الآب. العبد دايما بيخاف يا جماعة، لكن الابن ما بيخافش. فمع المسيح صلبت فأحيا لا أنا بل المسيح يحيا فيا. فما أحياه الآن في الجسد فإنما أحياه في الإيمان، إيمان ابن الله الذي أحبني وأسلم نفسه لأجلي. معكم سوري. أنا شفت المسيح كتير، والنهاردة هويتي أنا مسيحي وليا الفخر. في سفر حزقيال 36 ربنا شرح بوضوح ايه اللي عمله مع شعب اسرائيل وليه وهيعمل ايه معاهم. هم عملوا ايه وربنا عمل ايه معاهم؟ تعالوا نشوف. لأن بيت إسرائيل لما سكنوا أرضهم نجسوها بطريقهم وأفعالهم، فسكبت غضبي عليهم لأجل الدم الذي سفكوه على الأرض، وبأصنامهم نجسوها. فبددتهم في الأمم فتزروا في الأراضي كطريقهم وأفعالهم دينتهم، لأنهم وده الأساس نجسوا اسمي القدوس قدام الأمم. يبقى أرضهم كانت مليانة دم، وبالذات دم الأطفال اللي قدموها ذبايح للأصنام. نجسوا اسم ربنا القدوس قدام الناس، ونجسوا نفسهم، ونجسوا أرضهم كمان. عمل إيه إبليس؟ قال استهزأ بيهم. لما العدو بيستهزئ بيك بتشتغل غيرة ربنا عليك. الأب ما بيتحملش على ابنه الهوى، ولو كلمة من إبليس عليك فتبص تلاقي ربنا بيعمل حاجة يجهزك ويدخل التحدي مكانك. طب يجهزك إزاي؟ واحد يطهرك، أرش عليكم ماء طاهرا فتطهرون من كل نجاساتكم ومن كل أصنامكم أطهرك. وتاني ويقدسك من أجل اسمه القدوس، طبعا بدم المسيح الغالي الثمين اللي اتسفك على عود الصليب. 2 يجددك، يعطيك روحا جديدا، يقويك بالروح القدس، يساعدك وتسلك في فرائضه وأحكامه. يغير ويحول قلبك، يعني قلبك لقلب جديد، لقلوب لحمية بدل القلوب الحجرية. 3 يباركك، ربنا يحول اللعنة البركة، وتفلح الأرض الخربة وتصير كجنة عدن. 4 يبعد عنك كل عثرة، فيعلمك ويوصيك ازاي تبعد كمان على العثرة. يحسن إليك وأحسن إليكم أكثر مما في أوائلكم، فتعلمون إني أنا الرب. 6 الرب يستهزئ بالأشرار ويزود مجده ونعمته عليك. طب أنا دوري إيه؟ الإيمان يا جماعة. أؤمن، أسمع الوصية وصدق، وأقبل وتجاوب مع ربنا، وأقوم وأنفذ. في جزء كمان في سفر الملوك برضو أحب أشارككم بيه ومش عايزة أفوته. سفر الملوك الأول إصحاح 14 عمل إيه رحبعام ابن سليمان في المملكة الجنوبية. ربنا ركز على حاجة مهمة قوي، هي أتراس الذهب. استمر يربعام في حروبه ضد رحبعام ابن سليمان، وأتوقع مساعدته لشيشق ملك مصر صاحبه اللي هرب عنده من أيام سليمان الملك. واستولى شيشق على خزائن بيت الرب في المملكة الجنوبية، وبينها أتراس الذهب. عمل إيه رحبعام؟ راح مقلد الأتراس الذهب بالنحاس في أورشليم. أفقد رحبعام الشعب، وأفقد نفسه ترس الإيمان. الترس هو سلاح دفاعي يحمله المحارب باليد اليسرى، بتحمي الصدر والقلب من سهام ورماح العدو، يحمي قلبي ويطفي حتى لهيب الأسودين. فقدان الأطراس الذهبية واستخدام أطراس نحاسية يشير إلى تحول كل ما هو سماوي بين إيدينا إلى ما هو أرضي. طيب، أفقدهم قطعة مهمة جدا من سلاحهم، أي من سلاح الله الكامل، ترس الإيمان، اللي يجعل بذور الشك اللي يزرعها إبليس من جهة محبة وأمانة الله
وصحة كلمته المقدسة بلا تأثير. وإحنا إيماننا لرئيسه ومكمله هو يسوع. إيماننا بيسوع ده ترس ذهبي غالي الثمن والصلب وذو قيمة، قلده هو بترس رخيص هش بدون قيمة في الحماية. اصحوا واسهروا، لأن إبليس خصمكم كأسد زائر يجول ملتمسا من يبتلعه هو، فقاوموه. قاوموه ازاي؟ راسخين في الإيمان. ثباتي في الإيمان يخليني أقاوم ودافع ضد سهام وحراب إبليس، سهام الشك وحراب الفساد، لأن كل من ولد من الله يغلب العالم، وهذه هي الغلبة التي تغلب العالم، الإيمان. إيماننا، الإيمان هو سلاحنا الروحي للنصرة والغلبة. الإيمان هو ثقة ويقين في الله، ثقة في الحق في كلمته ووعوده وعهوده، ثقتي في مواعيده وفي رعايته في محبته وفي حمايته، لأنني عالم بمن آمنت وموقن إنه قادر أن يحفظ وديعتي إلى ذلك اليوم. ونحن قد عرفنا وصدقنا المحبة لله فينا. الله محبة، من يثبت في المحبة يثبت في الله والله فيه. احنا مصدقين وواثقين في اللي احنا عارفينه، هو الله محبة، خلقني عشان استمتع بمحبته ورعايته وحمايته ويفرحني ويخليني ابني وشريك ليه ويتحد بيا. 3. ترس الإيمان يحمي قلبي من الخوف والإرهاب ومن التهديد والتخويف والتوعيد. ربنا عارف إن الظروف صعبة، لكن ليك إكليل حياة. اوعى تخاف طول ما جوه قلبك إيمان بربنا، ومهما حصل حواليك ما تتنازلش عن إيمانك. يا جماعة، كل زرعة محتاجة حب وحنية، كل زرعة محتاجة رعاية واستمرارية. ومن رعى غنما ونام تولى رعيتها الأسد. إن كل زرعة محتاجة لترس إيمان. ليه؟ للنصرة والغلبة. وتيجي إزاي؟ بالثقة بمحبة ربنا في رعايته وحمايته لينا وإرشاده، وثقتي في كلمته ووعوده وعهوده. وترس الإيمان يعمل إيه؟ يطفي نار الشكوك والتضليل، ويطفي عذاب الخوف والإرهاب. ربنا اللي أنا بؤمن بيه مليان نور ونار، أبويا مليان قوة وقدرة، أبويا اللي مليان غنى وحياة وأبدية، هو أبويا اللي كله محبة وحنية. ربنا هو أبويا، هو جنتي وفرحتي. إحنا كمان يا جماعة علينا دور في وسط الكنيسة، في وسط الناس. ما ينفعش الهروب من مسؤولياتنا. مجرد النصيحة للأب في الجزء 47 شفاء للودعاء، الأب نفذ ونط لإنقاذ ابنه بسرعة، كان محتاج مجرد سندة وتوجيه. أحيانا إحنا بنستخسر النصيحة ونسكت ونتجاهل الناس تحت عذر أصله ما طلبش، أو شكلي هيبقى إيه، أو أنا مفرضش نفسي عليه، هيقول عليا إيه. الذات شغالة وسطينا بطريقة كبيرة جدا وبتقف بيننا وبين واجباتنا، وربنا يرحمه. لكن علينا التشجيع والمحاولة والحوار والاستمرارية، وقدم كل شيء بحب. من يعرف أن يعمل حسنا ولا يعمل فذلك خاطئ. وزي ما شفنا في يربعام ابن نباط ورحبعام ابن الملك سليمان، إن من سمات الإنسان العتيق المنفصل عن الله إنه إنسان كان يعيش تحت نظام الموت والكراهية، ينتج أعمال مرفوضة لربنا لا تأتي بثمر لله، نظام فيه أفكاره وأعماله معادية لربنا، وليه ذهن عاطل عن التمييز بين الحق والباطل، ذهن محاط بالدينونة للآخرين ومستسلم للمسلمات الموروثة من عالم الموت. إحنا برضو مشكلتنا بناخد عادات وتقاليد مسلمة من عالم الموت، من العالم اللي بعيد عن المسيح. الحقيقة بينا بقى بقول لكم، أنا سألت سؤال لربنا، لو الأب في الرؤية اللي فاتت ما سمعش الكلام وما كانش وديع وكان قاسي زي رحبعام ابن سليمان، كان هيحصل إيه؟ شفت الرؤية الثالثة، شفت نفس الفتى أخد باسبوره وهرب من البيت وراح على المطار عشان يسافر. هو مسافر لوحده، وهو في المطار ومعاه الباسبور وصل عند بوليس الحدود وإدى الباسبور لموظفة الشباك. مسكت الموظفة الباسبور وقامت خرجت بيه وما رجعتش. فضل الفتى واقف ما يقدرش يرجع ويدخل بلده ولا يسافر، وكل واحد كان بيعدي يسأله انت مين؟ وواقف هنا بتعمل ايه وليه؟ اتحبس في مكانه، لا يقدر يروح
ولا يقدر يجي. أنا بصراحة كنت مذهولة وقلت لنفسي اتسرقت منك هويتك يا حلو، مين انت؟ اثبت لي يا حبيبي. يا حبيبي دي سكة اللي بيروح وما يرجعش، ولو مالكش هوية مالكش وجود بين الناس، يعني ميت زي في مثل الابن الضال. يا حبيبي اللي فات داره اتقل مقداره، واللي مالوش كبير يشتري له كبير. انا دورت بصراحة اجيب له اكل وشرب واطبطب عليه، ورحت ادور على الست اللي خدت الباسبور دي، هي فين؟ هو خرج بالبيت ومسافر لوحده بعيد عن ابوه بيته واهله، زهق. بس هو في سن المراهقة وده مش من حقه، هو الابن الضال بس كمان ماشي من غير ميراثه. أبوه وكل أهله ما يعرفوش ومحدش يعرف إنه مشي وساب البيت. متخيلين؟ طب إيه هي أسباب خروج الفتيان وهروبهم من البيت؟ تعالوا نشوف حاجات سريعة. ممكن يكونوا أصحاب السوء اللي يخلوا الفتيان وبالذات في أوروبا يدخلوا في جروبات العنف والأفلام اللي بتحسسهم حاليا إن القوة في الشر والعنف، ودي ظاهرة صعبة جدا. والشر كمان ممثل في الإلحاد وعبدة الشيطان، ومنهم مدرسينهم اللي في المدارس بيأثروا عليهم، وتقنين الإجهاض والزنا والمثلية. يعني في حاجات كتيرة. تعالوا نركز على الأب. الأب عشان يسيطر بيلجأ للقسوة والتسلط عشان يحافظ على أولاده، وحتى لو بتحاول تعلمه ربنا لكن قلبك قاسي، السن ده مش شايف غير القدوة في القسوة. والقسوة بتهد يا جماعة مش بتبني. من يزرع القسوة يحصد الجفاء، وتنقلب لكراهية وبغض، وبيخرج الابن ناقم على الحياة من قسوتك. الصراعات الأسرية وتشويه كل من الزوجين لصورة الآخر أمام الأبناء يخلي الابن يتقوقع حوالين ذاته، وبكل أسف تتولد في الابن الأنانية. ناخد بالنا شوية. إيه كمان؟ انشغال الآباء وعدم مشاركة الأب الحياة البسيطة واللعب مع أولاده والخروجات التافهة بالنسبة ليه اللي المفروض ينتهزها، يعني ياخدها فرصة ويقرب من ولاده، وإلا بيظهر ويبدأ تمرد الأولاد وعدم الطاعة. الأب مش عارف السبب إيه، يبدأ الأب بإصدار الأوامر ومحاولة السيطرة، تنتهي بفقدان الابن أمل في إن أبوه يفهمه فيهرب حتى من إنه يسمعه. يبدأ الابن في المساومة كمان على الطاعة، وبتنتهي المرحلة بالفشل، ومحدش عارف إن السبب القسوة وعدم مشاركة الأب في تفاهات ومتطلبات أولاده البسيطة. في كمان عدم التواصل العاطفي بين الأطفال ووالديهم. الأطفال عطشانين لشوية حنية ولطف ووداعة، ويا ويل الأب اللي عنده ولد مثلا وشاف الأب بيهين أمه ويضربها. على فكرة رد فعل البنت مختلف عن الولد تماما. الأب العصبي القاسي كمان يخلي الابن وهو صغير بيخاف من عصبية الأب من أتفه الأسباب. بيبقى الابن عايش في إرهاب جوه البيت، ما يعرفش يركز في مذاكرته، ومع الوقت يكره الابن أبوه ويسيبه، وممكن يسيب البيت ويمشي. ويزيد شعور الابن بالكره لو إن الأب كان بيرمي كمان كل مسؤوليات الحياة على الأم، لأن جوه الابن بيبقى فيه شوية رجولة. إبليس بيزرع زوان القسوة ويسيب الزوان ينمو، ويبقى الابن زي الكورة بيتدحرج ونازل من انخفاض لانخفاض وبسرعة. لو كان كمان الأب دايما يعاقب الأبناء بطريقة غير مناسبة للخطأ المرتكب، مثلا عقاب مبالغ فيه فهو غير عادل، أو عقاب يحزن قلب الطفل ويذله ويقهره، ويحسس كمان الأب أولاده إنه شمتان فيهم، أو الأب يكبر قوي من أخطاء ابنه لأنه عايز الابن مثالي عشان يحس إنه ربى كويس قدام الناس. ومع شوية تعب وإجهاد كمان يا ما هو ما يحسش بنفسه ولا يعرف ياخد ابنه في حضنه ويفهمه هو بيعمل كده ليه. ويا سلام لو الأب العصبي القاسي يكون بخيل وتحت عنوان بعلم الابن التدبير وإزاي ينفق بحكمة، فيتحول سلوك الأبناء للسرقة والتسول والالتفاف حوالين أصحاب السوء إلى آخره. الكبار كتير بيدفعوا الصغيرين للغلط والكره والتشتت في مذاكرتهم وعدم نضوج شخصيتهم باتزان، وهم مش حاسين، ويقولوا مش عارفين نعمل ايه مع الولاد، وما بيعترفوش بأخطائهم المدمرة للأسرة والأولادهم، والأسرة أساس المجتمع والمجتمع أساس العالم، وهكذا الكورة عمالة بتتدحرج شوية شوية. وفي كمان سوء الظن بقى بالأبناء، على طول يفقد الابن الثقة في أبوه تماما. الأب الشاطر يستمر بالثقة في ابنه ويحسسه بالثقة، الثقة تبني وتغير،
ومهما أخطأ الابن يعمل نفسه ما يعرفش ويتصرف بشوية حكمة ويعلم بس بهدوء. في كمان تقليل الأبناء قدام الناس وقدام أصحابهم بدل ما يكبرهم ويفتخر بيهم. عدم تقدير الآباء ليهم والسخرية والتعمد لإهانتهم قدام الناس هم وأمهم كمان بالمرة. بكده انت بتدمرهم نفسيا وبتعرضهم للإحباط والاكتئاب والشعور بالظلم، ويفقد الابن الأمان، ولو فقد الأمان مش هيفرق معاه البيت من الشارع. ساعتها أصبح الفتى فريسة سهلة لإبليس وجنوده. ده كمان يا جماعة غير التنمر على الفتيان والفتيات لو في البيت وفي المدارس، والنفسيات ضعيفة في سن تكوين الشخصية، وكتير يؤدي التنمر للأمراض النفسية للولاد وللعنف، والأصعب كمان بيوصلهم للانتحار، وبالذات في البلاد الأوروبية، لأن الولاد الأساس بتاعهم ضعيف ومهزوز، أساسهم وحبهم لربنا. إبليس عايز يفقدك هويتك وينسيك انت مين. إبليس عايز يتوهك وما تعرفش حتى انت فين، ويحطمك ويحطم مستقبلك وبيتك، يحبسك جوه نفسك لا عارف تروح ولا عارف تيجي صح، ويمرن نفسك بشوية خوف وشكاية وحيرة واكتئاب على شوية تشتيت ذهني وعدم تركيز وضيق وعدم سلام، يزعجك ويطير النوم من عينيك ويخلي نفسك ضلمة زيه، ينسيك قوة الروح اللي جواك. هو عايز يفقدك ربنا وأبديتك وعملك وعلاقاتك ونفسك. إله أبائنا انتخبك لتعلم مشيئته وتبصر البار وتسمع صوتا من فمه. أنت ابن الله، أنت ابن الله والله أبوك، أنت ابن ربنا. عادي يعني؟ لا يا حبيبي مش عادي. لا مش عادي إن ابن ربنا يتكسر أمام الضغوط والظروف. لا مش عادي إنك تقف عاجز أمام الجبال اللي في حياتك. إنك تعيش حياة طبيعية أرضية زي باقي الناس، لا مش عادي. إن أيامك تمر بلا نمو وامتلاء حقيقي بالروح القدس مع الروح القدس في المسيح يسوع واتحد بيهم، لا مش عادي. لازم نقول كلنا مع بعض: أستطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. نقولها تاني: أستطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. نعتمد على ربنا وروح ربنا اللي جوانا، مش على نفسنا. أنا مسيحي، دي هويتي. قالها شهدائنا ودفعوا دمهم وحياتهم تمن للكلمة دي، وتكللوا هم بيعلنوها وبيقولوها فخورين. ما هو أساس الهوية المسيحية يا جماعة؟ الحب المضحي الباذل من خلال الفداء للأحياء، وأساسه الانتماء لأبويا السماوي وللسماء وللوصول لحرية الأحياء والأحباء من الشر المزعج للأبناء. الغفران الصادق للشفاء والبناء النفسي والروحي للفرد والمجتمع والعالم. الانفتاح الكامل للانطلاق نحو سماء الخلود والوفاء والاتحاد بإله الأحياء، والانفتاح نحو الخليقة والأرض لأعملها وأحفظها، ولتكن مشيئة الله فيها كما في السماء كذلك على الأرض، وامتداد الملكوت فيها. دستور حياتنا هو الكتاب المقدس، وبنقدم الذات لربنا مختومة بالطاعة وخضوع الروح بالروح القدس في المسيح، مقدمة كذبيحة حية مرضية لله الآب. مختومة بطاعة وخضوع الروح بالروح القدس في المسيح، مقدمة كذبيحة حية مرضية لله الآب. مسيحنا ما جرحش حد حتى مخالفيه، ما قسيش على حد حتى أعدائه، ما رفعش السيف في وش حد حتى لو الكل رفع سهامهم في وجهه، ما قابلش الشر بالشر حتى لو شككوا في كينونته الإلهية، قبل يفتح عهد جديد مع أشر الأشرار، لم يتوقف أمام الحاضر والواقع الملوث، بل ناظرا للمستقبل المشرق في الحياة، لم يعلن الحق وينتزع حقوق الأرملة واليتيم والبؤساء والفقراء. هويتنا المسيحية هدفها إيه؟ هويتنا المسيحية بتستهدف البشر لتحويلهم لأحجار حية مقدسة وبيت الروحية. تستهدف خلق مجتمع أفضل وسط العالم لا يتبدل بالسياسة والنظم المختلفة
والظروف والأجواء المحيطة من حروب وكوارث. طب ليه؟ كي تستقيم أرجلنا في طريق السلام. تاني، كي تستقيم أرجلنا في طريق السلام. نبقى عارفين احنا بنتحرك وماشيين ازاي وبنعمل ايه وبنحافظ على السلام في بيوتنا وفي مجتمعنا وكنيستنا، ونحافظ على السلام في الأرض كلها. أبوك السماوي بقى النهاردة عايزكم ملوك وكهنة. هذه هي الهوية اللي بيركز عليها لكل ابن الملك الملوك ورب الأرباب. ربنا عايزنا نعيش سمائيين بهوية البنين ملوك وكهنة. اللي عايز ينقلنا لمستوى حياته هو الملوكية الممتلئة بالسلطان، لأن كل الذين قبلوه أعطاهم سلطانا أن يصيروا أولاد الله في حياة شركة مع الله، أب وابن. تاخد مفاتيح للدخول إلى حياة الامتلاك الحقيقي للوعود والثبات في هذه الحياة التي تمتلك فيها مواعيد الله، وترجع لجنة عدن في علاقة الفرح واللذة المتبادلة ما بين الآب والابن. فيقول كنت كل يوم لذته، فرحة دائما قدامه. نتقابل مع الروح القدس، هو روح الفرح اللي يملانا بثمرة الفرح عندما نمتلئ بشخصه. نرنم مع الملائكة اللي بيخبرنا في سفر أيوب إن الملائكة رنمت وهتفت عندما أسس ربنا الأرض. ترنمت كواكب الصبح معا وهتف جميع بني الله. شايفين الجمال؟ أسيب كل الجمال ده واروح اكل خرنوب مع الخنازير؟ ربنا بيفكرك انك انت المخلوق الحبيب لقلب ربنا، او كما يدعوه القديس غرغوريوس اللاهوتي انت ملك الخليقة. اعطاك السلطان ان تشاركه في حكم الخليقة، ان تحكم الارض وتعيش في شركة وانفتاح على ربنا وتعكس مجد الله امام الخليقة. ربنا عايزك تعكس نور الثالوث لانك صورة ومرئة الله، حيث تلبس النور وتكتسي بالمجد، إذ خلقنا على مثال لابس النور كثوب. أي في تواصل مباشر وشركة حية مع ربنا فتعكس نوره ومجده وسلطانه للخليقة. ربي، من أنا هذا الإنسان حتى تذكره، أو ابن آدم حتى تفتقده؟ بمجد وبهاء تكللني وتسلطني على أعمال يديك، جعلت كل شيء تحت قدمي. هل لي في المسيح أن أكون آدم من يتمشى في الأرض، يعمل الجنة ويحفظها، يغير البرية ويزرع جنات، يرجع للخليقة هويتها كما أعطى آدم المخلوقات أسمائها، والاسم بيعبر عن الهوية في الكتاب المقدس. ها آدم ملك يحكم الخليقة بسلطان، وأيضا ها آدم كاهن يقدم الخليقة بأسمائها أمام الله. وكما يقول القديس غرغوريوس النيسي الإنسان مدعو لأن يحمل الكون كله في كيانه، وأن يضع الخليقة بكاملها في وعيه، يشملها بحبه حتى ينوب عنها في تقديم صلاة الشكر القلبية لله، ولكي يحددها بعبقريته الخاصة ومهارته، معطيا لكل مخلوق حتى اسمه يعني هويته. هوية الخليقة بتاخدها من آدم لأن ربنا سلطه عليها من بداية الخلق. هوية الخليقة بتاخدها من آدم لأن ربنا سلطه عليها من بداية الخلق. وتلاحظوا لما سقط آدم سقطت الخليقة معاه، ولما بيفسد الإنسان بتفسد الأرض معاه. بيتنازل الإنسان عن الحكمة الإلهية والمهارة في العمل مع الله، يترك يد الله اللي كان عايز يسمو بيهم، يرفعهم عن طريق الطاعة الوصايا. فلو أطاع الله حفظهم من الأمراض. وبسبب فساد الإنسان وإهماله لهويته الأصلية تلاقوا الفيضانات في فرنسا والزلازل في أثيوبيا والصين وحرائق في أمريكا وسيول في السعودية وحرق المساحات الخضراء في الغابات زي في أسبانيا النهاردة بقى والبرتغال وفي حتة تاني كتير، وحروب وبراكين وزلازل وهلم جرة. تعالوا نقوله نعم أريد ربي أمتلئ بمشيئتك تجاه خليقتك، أعلنها بسلطانك الكهنوتي الملوكي. نعم ربي، أريد أن أتعلم من الكلمة، هكذا أسمي الأشياء جميعها بأسمائها الحقيقية.
يا لمجد غنى النعمة الحقيقي يا فدية، أخدت اللي ليا من سقوط وعار وعبودية، اديتني ما هو لك من البر والكرامة والحرية والسلطان. أريد ربي أن أكون حجارة حية، حية يعني أحمل حياة الله القدوس فيا، زي ما كان بيوصيهم بطرس زمان أن يكونوا مبنيين معا كبيت روحي وكهنوت مقدس، ذلك لتقديم ذبائح روحية، يعني يوصيهم أن يوجدوا معا كجسد واحد أمام عرش النعمة في عبادة حية بالروح القدس، يقدموا ذبائح الشكر والتسبيح والتسليم لربنا. بعقلي بقدم الذبيحة على مذبح قلبي. إعلان هويتنا كملوك وكهنة لا يحدث إلا باستعلان هوية ربنا لينا وفينا. استعلان هويته فينا لا يحدث إلا عندما نفرز ونخصص ليه وندخل معاه في شركة عميقة، فتنعكس وتزيد شركتنا معه في محبة حقيقية، حتى يصير هو في هذه الشركة الكل في الكل. تستعلن هذه الشركة وتفعل هويتنا ككهنوت مقدس، إذ نحيا في شركة حقيقية ونوجد أمامه معا في العرش، تنطبع صورته علينا ويستعلن بيته فينا. في العرش هنعكس نوره ومجده وسلطانه، تراه الخالقة فينا فتخضع. إننا مدعوين لأن يصير العرش والمجد داخلنا، مدعوين لنحمل المجد ونتحرك بيه، فنغير الأجواء بسلطان المسحة الكهنوتية الملوكية. نغير الأجواء. أنت مدعو أن تظهر في الروح في وسط أيامك كملك. يمكنك أن تعيش ملك وتستعلن هويتك كملك، وإن تعبده بكهنوت ملوكي، تتواصل معاه، تقضي معاه أوقات في حب واتحاد، فتضيء بنوره ويستعلن فيك هو. تتمشى بين ظروفك كملك، تتمشى بين جبالك بإيمان ملك، تأمر الجبال فتقفز وتأمر العيان فيتغير. إنها دعوة النهاردة لكل واحد منا، إنها دعوة ليك في المسيح. فقط امسك بترس الإيمان، أن تثق في ربنا وتؤمن وتغلق أذانك وحواسك عن العالم وخداعه، وتدخل لتقضي أوقات في عرش النعمة في كهنوت مقدس، تتفرس في الرب، تفتح حواسك على الملكوت المعلن، تستنير وتلمح كملك في كهنوت ملوكي، فتأمر بسلطان المسيح فيك وتغير العيان وتغير الأجواء. أنت مدعو أن تأتي بالسماء على الأرض، لتتشكل الأرض بألوان السماء ومبادئ السماء، لتمتلئ الأرض من شفاءات السماء، حريات السماء، فيض وبركات ونعم السماء. اسم داود الملك بالعبرية المحبوب، يعني محبوب ربنا. وسليمان الملك دعاه ربنا بيد ناثان النبي، ودعا اسمه يديدية من أجل الرب. يديدية يعني محبوب الرب. وقال الملاك يا دانيال أيها الرجل المحبوب افهم الكلام، هو محبوب من ربنا وهو نبي. وقال لا تخف أيها الرجل المحبوب، سلام لك، تشدد تقوى، ولما كلمني تقويت. محبة ربنا ليك تقويك. كنيسة أفسس في سفر الرؤيا 2 معنى أفسس المحبوبة. أنت الملك الكاهن المحبوب لقلب ربنا، وكنيستك اللي في قلبك محبوبة لقلب ربنا. ثق يعني آمن في هذه المحبة الإلهية. أنت المسيحي وربنا عارفك باسمك، أنت الملك الكاهن المحبوب لقلب ربنا، جنسيتك سماوي، فاتح قلبك لربنا والناس بحب باذل وبغفران. اوعى تنسى باسبورك مكتوب فيه اسمك، جنسيتك، وظيفتك. كم أشكرك أيها الرب، كم أشكرك لأجل محبتك العظيمة لي. أحببتني، مررت بي وإذ زماني زمان الحب، وجدتني مطروحا في وسط البرية، لا كرامة لي، أخذتني لك، جذبتني، رفعتني، غسلتني، وقلت لي وأنا قد أحببتك، دعوتك باسمك، أنت لي، قلت لي كن ملكا، كن أميرا معي. سيدي من أنا؟
كم أشكرك لأجل النعمة الغنية، كم أشكرك لأجل الحب العجيب اللي أحببتني بيه. ذبحت من أجلي كي تلبسني الحلة الملوكية مرة أخرى، كي تضع في يدي خاتم السلطان. سيدي وحبيبي، افتح ذهني لأفهم صنيعك معي وأقدره. افتح ذهني وذهن أبنائك لندرك مجد غنى النعمة، لندرك عمل شدة قوتك فينا. يا روح الله أيها الروح الناري، لتأتي علينا لتشعل هوية يسوع فينا، لتستعلن فينا الهوية الملوكية، ليستعلن الذهب الحقيقي. تعال يا روح الله، أنا بدونك لا شيء. يا روح الحكمة والإعلان، تعال لنفهم، تعال لترسلنا بقوتك ومسحتك فنغير الواقع ويتغير شكل الأيام. تعال لنحقق مشيئتك على الأرض، ولتأتي السماء على الأرض في اسم يسوع ربي وإلهي ومخلص نفسي، آمين. الحقيقة احنا بنفتكر ان النهاردة الموضوع كان موضوع اجتماعي. لا يا جماعة، الموضوع موضوع هوية. احنا داخلين على ايام اضطهادات، والايام اللي هتكون صعبة. الشباب اللي طالع والصغير بكل اسف في كتير منهم فاقد هويته، مش متمسك بهويته الحقيقية. يعني عايزين ناخد بالنا. الاب بيتضرب، والاب لان الاب هو رأس الاسرة، والابن بيتضرب بيفقد هويته. وده اللي ربنا بيركز عليه النهاردة. هويتك كمسيحي، تاخد بالك من إيمانك، محبتك، غفرانك. الحقيقة كمان في رؤية تانية، يعني أنا ما كنتش عايزة أقولها الحقيقة، بس هقولها لكم المرة الجاية بنعمة ربنا. ولحد كده اسمحوا لي النهاردة أرفعك، أسبحك، أباركك، أشكرك يا إله العظيم، أمجد اسمك القدوس، أسجد عند موطئ قدميك، لأنك إلهي العظيم القدوس. قدوس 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 الرب الإله القادر على كل شيء، الذي كان والكائن والآتي. قدوس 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 رب الصباؤوت. السماء والأرض مملوءتان من مجدك وكرامتك. لك الملك والقوة والمجد والبركة والعزة. ليك كل كرامة بسيادة ورئاسة وسلطان. ليك الحكمة والغنى والقدرة. ليك كل شيء يا إله العظيم القدوس الحي الأزلي الأبدي يا ربي، آمين.